الله اكبر يا زلمة، مين عم يفصل الراوتر؟ مين عم يقطع النت؟ يا علينا يا زلمة، كل شوي بتقطعوا لنا النت. ابي انت عم تقطع النت علينا؟ اوف يا رب دخيلك، اقسم بالله الحياة ملل من دون نت. ابي احكي لنا عن اول قصة حب بحياتك صارت. ايه ابي بربك بربك احكي لنا عن اول حب بحياتك. يا الهي انت وين ذكرتني وين رجعتني؟ لك هذا الحكي كتير كتير قديم. ايه ما بيأثر، احكي لنا لك ابي، عم نسمع يعني، نت ما في، قاعدين عم نسمعك. المهم يا مرحوم البي، اول بنت حبيتها بحياتي كنت رايح انا وجدك نسقي الارض، بتذكر عجاجات الضوء طلعنا. والله المهم مالك بطولة السيري، وخلصنا شغل على 24، ونحن وراجعين بهالطريق شفت وحدة كانت قاعدة عم تغسل على النهر. نحن على ايامنا لا كان في غسالات ولا في كهرباء ولا في القصص هاي كلياتها بالمرة. المهم والله كانت قاعدة عم بتفح هيك على هالنهر، طلعت فيها هيك وهي طلعت فيني. عشت وسيع، هذا الحكي اللي بينسمع. ايه وبعدين شو صار؟ المهم والله رجعنا انا وجدكم على هالبيت، قعدت انا كل هالليل فكر فيها فكر فيها، لك يعني حلوة كتير كانت المخلوقة بوقتها، الله هيك يستر عليها. المهم تاني نهار الصبح جهجه هالضو، فزينا على الارض انا وجدة، خلصنا شغل على 24 ونحن راجعين. طلع يمين طلع شمال، بركي هلا بشوفها بركي بلاقيها، ما شفتها. رجعت على هالبيت وانا كمان لساتني عم فكر فيها، مخي كله صار عندها. قلنا له لجدك خيو الله هيك يرحمه، قلنا له بركي بتشوف لنا هالبيت هالجماعة اذا بناخذ من عندهم يعني بيعطونا البنت. والله جدك ما كذب خبر بوقتها، اخذنا ورحنا. اول مرة طلبناها ما رضوا الجماعة، ثاني مرة ما رضوا، ثالث مرة ما رضوا. ايوه ده ربيع اشتغل اشتغل النت، قوم. اجى النت؟ اي اي والله اجى النت، بدي قوم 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 لجوا قوم. لك عود انت وياه لحتى نكمل لكم القصة. ايه خلص ابي بعدين بعدين بنسمعها، هلا انت اكتبها كتابي وبعدين نحن بنقراها. احكي لي الي يا روحي، كمل لي الي لشوف شو صار معك. لا قصة قديمة، قصة قديمة راحت راحت. ايه ما بأثر ما بأثر، احكي لي، انا بحب اسمع القصص القديمة اصلا، تفضل. لك ايه والله كنت عم اقول لهم للاولاد يعني انه رحنا طلبناها اول مرة ما مشي الحال، ثاني مرة ما مشي الحال، ثالث مرة انا كثير زعلت يعني انه كثير كثير حبيتها للمخلوقة، عرفت كيف؟ ايوه يعني كثير كثير حبيتها انت؟ ايه كملي وبعدين شو صار معك؟ سلم على الشهداء اللي معاك. هي علينا رجع انقطع النت، يضربوا هني وهالنت سوا يا زلمة، بضل بينقطع. ابو اما الشبكة يا زلمة، كل شوي بيقطعوا لنا اياها، كل شوي بيقطعوا لنا اياها. ايه باي نايم ابوك. ايه والله نايم ابوك يا زلمة، لو انه فايق كان حكانا عن قصة الحب اللي بينه وبين جارتنا ايمت بلشت. شو؟ وبحب جارتنا كمان؟ اخ يلعن اللي نفضك على اللي نفضن، على الراوترات، على النت، على الحضر، على المحضر، على الطاولة، على الكرسات، وسيع يلي محب النبي يخليه. قولي على قامتي.